النهاردة عندنا حلقة very special عشان معانا الدكتورة الرائعة دكتورة مادونا ياني، وهي استشارية أمراض نفسية. ومادونا احنا فرحانين قوي انك معانا النهاردة. انا فرحانه اكتر ان ربنا انا يخليك. النهارده. مادونا، احنا حابين ان احنا نبدأ بانك تعرفين عن نفسك. انا مادونا ياني، ام لولدين. كنا بنتكلم في الموضوع ده قبل ما اجي، ومبسوطه اني هنا النهارده. مبسوطه ان انا مع زميله غاليه عندي قوي ورول موديل in every aspect. ربنا يخليك يا مادونا. قدوه. فشكرا ان انتوا يعني النهارده ان احنا سوا بنعمل حاجه I think احنا اتكلمنا فيها كتير يا منى وحلمنا لها. لا، هو الحقيقة انتي شجعتينا عليه، يعني انتي ليكي الفضل في ان احنا فعلا بدأنا واشتغلنا على الموضوع دوت، وكنتي انتي كمان اول حد بدأ المحتوى بالعربي. يعني طبعا شكرا جدا لده، بس انا مقتنعه جدا انه في نقص في الحته دي كبير في الساحه العلميه، وبالذات في الساحه بتاعه المنتال ويلنس. خلينا نقول كل يعني الساحه بتاعه الصحه النفسيه ابتدى يبقى المايك اكتر مع ناس مش متعلمه، انصاف المتعلمين. انصاف المتعلمين فعلا يعني. ودي مشكله كبيره. الايفيدنس او اللي بنسميه الادله العلميه اغلبها جايه من الغرب، لانه فيه اهتمام اكبر طبعا بالريسيرش والابحاث العلميه في الغرب. لكن اللي احنا شايفينه انه احنا كمان عندنا ثقافه مميزه جدا. عندنا يعني قامات علميه واماكن علميه من سنين. مش عارفه اللي ينزل مصر يروح شارع المعز هيشوف اول مستشفى نفسي بالظبط. يعني احنا بنحكي عن تاريخ كبير من الصحه النفسيه، مش بس في مصر، يعني معروف بالزبط. على مستوى العالم ان اول مستشفى نفسية او مستشفى للامراض النفسية كانت اتعملت في بغداد في العراق. هنخش في التاريخ. هنخش الفراعنة كانوا مهتمين بالصحة النفسية، وده حقيقي في معبد إدفو. بس احنا عندنا مشكلة، كذا مشكلة. أول مشكلة قدرتنا على التعبير عن مشاعرنا ضعيفة. وحاجة تانية، عندنا موروثات كتير في التربية. طبعا في كتير منها ممتاز وما يصحش ان احنا نهمله او نقلل من قيمته، بس في حاجات تانية تعبت أجيال. ولما بنتكلم عن التربية أنا بعتقد إن إحنا مش بنتكلم على تربية أولادنا، إحنا بنتكلم عن تربية أولادنا وأولاد أولادنا والأجيال اللي جاية اللي أولادنا هيربوهم. وازاي احنا بنتطور واحنا بنربيهم. دي حاجة مهمة. واحدة ست قالت لي كلمة حلوة قوي، قالت لي أنا اكتشفت وأنا بربي ابني أنا اتربيت معاه. بس ده يفتح لنا فكرة يعني إيه تربية. وهنيجي للتعريفات وقد ايه التعريفات والترجمات بتاعتها الناس في الثقافة بتاعتنا بتاخدها من أوجه ممكن تكون قصرة شوية أو بتبقى مزنوقة في حتة واحدة. فحتى فكرة parenting أو المفهوم بتاع parenting بتاع الترجمة اللفظية بتاعته هي الوالدية. لو احنا هنكسر parenting ده أو الوالدية لحاجات لتعريفات تانية، تفتكر ايه اللي ممكن يغطي ده؟ هو الكلمة نفسها حلوة لأنها بتشمل الوالدين الاثنين، ومختلف عن التعريفات اللي هنتكلم عليها في الرعاية والكلام ده كله. وأنا اللي بستغرب له، وإحنا في 2025 دلوقتي لما بكون في اجتماع وبسأل مين المسؤول عن تربية الأطفال، 80-90% من الناس اللي قاعدين بكل ثقة بيقولوا الأم. بعض الأمهات كمان بيبقوا فخورين بكده، بس الداون سايد دور الأب بيختفي. ومش كده بس، لما الأب ما تعجبوش تصرف من الأولاد بيقولوا إيه؟ تربيتك مامتك ما عرفتش تربيك. وبابا دوره إيه؟ يبقى فخور بس متفرج. فخور. مش بس كده، لما يعمل حاجة كويسة ابني بقى ابنه. بالظبط. حقيقي دور الأب مهم وما ينفعش نختزله. في الآخر هي رحلة فيها شراكة بين الأب والأم، وده اللي بيعمل تعزيز لنمو صحي واحدة واحدة. ده حتى في الفاميلي ثيرابي، يعني فاميلي ثيرابي دايما بيتعامل مع الفاميلي مع العائلة أنها يونت. يقول لك هي دي اليونت، دي الوحدة اللي احنا بنقابلها وبنتعامل معاها. بس هو الفكرة أو السؤال المهم، بس برضو التربية دلوقتي بقت شغل من ليس له شغلانة. خلينا نتفق على ده. تقصدي ايه؟ أنا هقطعك. تقصدي ايه؟ يعني قصدي ان برضو بقى في كلام كتير قوي عن التربية، واحيانا ده بيرهق الاب والام. لما يعني انا مرة كنت بدور بس كده في البودكاست بقول
parenting لقيت كمية لا مرهقة على الأب والأم. وبعدين حتى ترجمة فكرة التربية لوحدها، يعني التربية جاية من discipline أو إن أنا أعلم أو أدي إرشاد ونصح، وده ما بيشملش جميع أوجه العلاقات ما بين الأب والأم وأولادهم. بالظبط. وحتى هتبص تلاقي إن في strategies كتير عكس بعض وضد بعض، وناس بتدافع عنها وناس بتنتقدها. نفس الاستراتيجي، نفس الطريقة، نفس الكلام، بس ناس بتقولك لا دي كويسة أو يستعملوها، وناس تانية بتقولك لا دي وحشة جدا ومضرة للأولاد. فأنا بتعاطف جدا مع الأهل ومع الأولاد الصراحة. طبعا يعني برضو خلينا نبقى ايه عشان ندي العيش لخبزه. هي الوحيدة فينا هنا اللي كامز يعني مختصة في الأطفال والمراهقين هي منى. أكيد. بس الخبرة بتاعتك بتفرق كتير، وتعاملك مع الناس الأمهات ومع الأدلتس وبتشوفي. وبروفيسور جورج كمان تعاملوا مع الأولد ايج والناس الكبار في السن، بتشوفوا التطور بتاع الطفولة دي أدى لإيه. بالظبط. الموضوع مش منفصل. وخلينا نقول الجملة انتي اللي قلتيها الحقيقة قبل ما نبتدي، انه احيانا بنهمل الجانب البيولوجي والنفسي اللي مثبت، مش بقى نظريات، لا مثبت على مدار السنين، حتى لو اساسه نظرية whether it's فرويدن ولا إريكسون. بس الديفلوبمنت او التطور، سواء تطور نفسي، تطور عصبي، تطور دماغي، ليه بعد ليه علاقة بتشريح المخ، وليه بعد ليه علاقة بالنواقل العصبية وجودتها، وليه بعد ليه علاقة بالمشاعر وبفهمنا للمراحل دي. فلو احنا بنتجاهل ده واحنا بنتكلم في التربية، يعني حاسة ان ده عبء كبير على الأهل وعلى الأطفال. والحاجة التانية انك ما تقدريش تتعاملي مع كل الأطفال في الفئة العمرية الواحدة بنفس القالب، لأن البيس أو نمط التطور بيختلف من طفل للتاني، ومن حالة للتانية، ومن تكوين وأسرة أكيد. وتفاعلات وفرص لتعزيز نمو وقدرات من واحد للتاني. الكلام ده حقيقي. وطبعا وده بيرجع لما الناس بتسأل عمر 3 بيحصل فيه ايه، وعمر 5 بيحصل فيه ايه، وعمر 6 بيحصل فيه ايه. الموضوع مش بالحدود دي بس. مدونة بتتكلم على البيولوجي والتكوين المخ وتكوين الأعصاب والجينات والوراثة. المناقشة الكبيرة هو اللي بيكون أطفالنا، النيتشر والنيرتشر، التكوين البيولوجي، الطبع ولا التربية والتطبع. ايه رأيكم؟ الطبع ولا التطبع؟ أنا هقول لك هو الاثنين، فأنا هقول لك الطبع وانتوا تساعدوني في التطبع. فاحنا عارفين فكرة التمبرمنت، ان الاولاد بيتولدوا بحالة مزاجية معينة، ودي بتشكل فكرة تقبله للتغيير، فكرة ازاي بيقدر يتعرف على مشاعره ويرتبها. في بيبيهات بتتولد سهل ان انتي تطبطبي عليه يهدى وينام، في بيبيهات تانية بتصرخ بالساعات والام بتفضل تهز وتحرك وتطبطب، وبياخدوا وقت طويل جدا، وبص تلاقي حتى نومهم مش منتظم، وبياخدوا شهور طويلة جدا علشان يبقى النوم بالليل وبينام مرة واحدة. وتفاعلاته مع الناس، في أطفال صغيرين لسه ما حصلهمش حوادث كتيرة أو مشاكل مع العالم اللي حواليهم، بس يخش يفضل قاعد في الكورنر ياخد ساعة أو ساعتين علشان يبدأ يتقبل فكرة أنه يتفاعل مع حد. في طفل تاني أول ما بيخش بيبدأ يعاكس ويبص من تحت لتحت ويجر دوت ويكلم مع دوت ومستني التفاعل. بس أنا عندي تحدي ليكي أنت مدونة عشان نوصل النقطة للمستمعين. كلامك صح، ومدونة قالت عندها ولدين، أنا عندي بنتين، والاثنين لما اتولدوا تقريبا عكس بعض، نفس الحكاية. ده بيحصل في حالات كتير. فبنتي كبيرة أنا متأكد مش هتمنى أقول كده، قصدك عكس بعض في الحالة المزاجية. في الحالة المزاجية فالكبيرة كانت مش بتنام، عايزة أشورنس كتير، عايزة نكون معاها باستمرار، عايزة تعبر عن رأيها باستمرار. صغيرة هادية من أول يوم بتنام طول الليل وسهل. يرجع للسؤال التحدي لمادونا والمنى، لو الكلام ده هو بس الحقيقة، ايه دور التربية؟ كل واحد اتولد بطريقة وهيستمر فيها وخلاص. انا متفقه ان هي nature and nurture، يعني هي ايوه هي خناقه، بس هي حقيقي مش لازم تبقى خناقه.
وفعلا التربيه ليها دور كبير. انا عايزه ارجع على اللي قالته منى في حته الطفل، يعني عايزه اقول مثال بقى على النيرشر ازاي بيأثر في ده. لو طفل مولود بيعيط كتير، مش سهل، يعني في اطفال تيجي تقرب منها يكش كده ويبقى يعني فتخيلوا معايا الطفل ده لما يدخل في اوضه فاجي العبه مره يعمل كده، فخلاص هنبطل نلعبه، وهنبقى عارفين ان الطفل ده لا ده بيتعصب بسرعه فمش هنلعبه. ولما بيروح عند حد غير ماما بيعيط كتير فمش هنشيله، فالناس بتبدا تتجنبه. طب ما ده بقى هيأثر ازاي وهيفيد ازاي في عملية تعزيز التواصل البصري والتواصل اللفظي واللعب والكوينج والكاكا جوجو، وانا مش بعمل معاه كده. والعكس صحيح، لو طفل من النوع اللي منى قالت عليه اللي هو يدخل الأوضة يبتسم، يعني انا اسفه اني اقول ده احنا حتى بنصنف الاطفال البيبيز لحلو ووحش شكل في ثقافتنا بتحصل وفي كل الثقافات. الاحكام ان احنا نحكم على الحاجه، ما انا لما بحكم ببدا اتصرف على هذا الاساس، ولما ببدا انا اتصرف على هذا الاساس هل الطابع اللي الطفل ده بيتطبع عليه بيبقى وحيدا بسبب طبعه، ولا في جزء برضو ليه علاقه بالني انا تفاعلي ايه معاه، انا شجعت ايه وما شجعتش ايه. هي دي نقطه، ان البيئه هي بتساعد ان بتساعد الاطفال دولت على ان هم يطوروا الحاجات اللي هم ضعاف فيها او اللي ناقصه عندهم، او انها بتحرمهم من فرص ان هم يطوروا الملكات والقدرات دي حتى على المستوى العقلي وعلى مستوى تطور الاعصاب. واحنا قلنا الجمله دي يمكن اكتر من مره، what fires together wires together. الاعصاب اللي بتشتغل مع بعض بتقرب من بعض وعلاقتها ببعض بتقوى، فبالتالي الملكة أو الوظيفة دي بتبقى أسن وأسرع عند الأولاد. وعشان كده احنا بنتكلم النهاردة ليه؟ عشان نجيب الحاجات دي بقى للوعي. يعني احنا في حاجات بنبقى بنعملها واحنا مش واخدين بالها، لكن لما نجيبها للوعي ونتكلم فيها والمستمعين يمكن ياخدوا حالة من التأمل والمراجعة، يمكن ده يساعدنا فعلا نغير حاجات ونبص الحاجات بطريقه مختلفه وبشكل علمي. انا عايزه اضيف الموضوع العلمي دوت ان في اوجه كتيره قوي لدور الاب والام. ودي الحاجه اللي احنا كنا بنتكلم فيها قبل كده، ان هو فكره قاعده الامان. يعني ايه قاعده الامان، وايه المواصفات اللي احنا بنحتاج ان الاب والام يوفروها لاولادهم علشان يبقوا فعلا قدروا يغطوا الاحتياجات العصبيه والنفسيه والجسديه بتاعه الاطفال. يعني طبعا مفهوم قاعدة الأمان مسترسل من مبدأ في التربية أو نوع من أنواع المدارس في التربية اسمها Circle of Security Parenting أو الوالدية بمبدأ دائرة الأمان. ودائرة الأمان من المناهج الجميلة، أنا بحبها قوي، أنا متأكدة أن أنتوا كمان بتحبوها قوي. ويعني أنا بالنسبة لي أنا لما عملت زمان التدريب بتاعني أكون فاسيليتيتر، يعني أنا كان بالنسبة لي فتح عيني على حاجات كتير قوي، فتح عيني في الكبار والصغيرين. فتح عيني على مش حاجات بس في التعامل نفسي. مع الاطفال، لا خالص، فتح عيني على حاجات في نفسي، في التعامل مع اصحابي مع الناس حواليا. يعني فعلا فتح عيني على حته كبيره قوي كانت بالنسبه لي النقطه العاميه زي ما بيقولوا. ولما بقيت بفاسيليتيتد شفت لما بعمله مثلا مع بابا غير لما بتعمل مع ماما غير لما بتعمل مع تيتا. يعني اعتقد كمان هو جزء مهمل شوية في حتة التطور العصبي. ما هو التطور العصبي الكلمة المرافقة ليه في من منهج السيركل اوف سيكيورتي أو دايرة الأمان هو الاتيونمنت، التناغم. ما احنا دلوقتي أعصابنا دي لازم يبقى فيه نوع من أنواع التناغم. لما البيبي excited أنا بعمل إيه؟ في حتة أنا حابة أن أنا أوضحها، فكرة أن التناغم ده بيقتضي الإيموشنز أو المشاعر، وبيركز قوي على ان انا الاحظ المشاعر او الحالة المزاجية او قدرات الطفل على انه يتعرف عليها، ينظمها، يعبر عنها ويرتبها بعد كده. بالظبط. فدي جزء كبير جدا من التطور. الثقافة بتاعتنا ما بتتكلمش فيه، يعني عادة حتى لما بروفيسور جورج من شوية بيقول احنا بنسأل في سن 3 سنين بيعمل ايه، في سن 4 سنين بيعمل ايه، احنا عادة بنركز على الحاجات الحركية واللفظية، ما بنركزش على العاطفي. دكتورة مادونا، فكرة السيركل اوف سيكيورتي جميلة، دائرة الأمان، ممكن تشرح لنا أكتر؟ فكرة دايرة الأمان بتعتمد على إني إحنا بنبص على البيرنت. وأنا معلش سامحوني باقي الحلقة هقول بيرنت لأني مش عايزة أقول أب أو أم. أب أو الأم زي ما حضرتك قلتي يا دكتور جورج، إنه يعني مش عايزين نختزل دور الأب أو نقلل منه، هي مسؤولية مشتركة. فهي مسؤولية مشتركة، فهقول بيرنت عشان تبقى كلمة موحدة.
الفكرة في السيركل اوف سيكيورتي ان البيرنت هو مركز الامان او قاعدة الامان. بنعبر عنها بالهاندز، الايدين دي اللي بتدعم وبتدي امان، وهي اسمها دايرة الامان، لان في الدايرة دي الطفل لما بيبقى عنده قاعدة آمنة بيعرف بسهولة يخرج يكتشف العالم، ويعرف يرجع يملى الكاب بتاعه بالحنان، بيشوفوني، بنظموا مشاعري، مساعدوني، أنا محتاج مساعدة. ولما بيلاقي احتياجه بيعرف يطلع وهو حاسس انه يقدر يرجع تاني وحاسس انه متشاف مدعوم. فدي دايرة بتحصل في علاقات كتير حوالينا، بس عشان اعملها وعشان ابقى القاعدة الامنة دي انا كأب او ام محتاج ايه؟ رائع. محتاج اكون ببساطة شديدة شوية كلمات ممكن نستكشفها اكتر، اني اكون اقوى، اني اكون اكبر، اني اكون احكم، اني اكون عطوف kind، تسميها كده stronger bigger wiser and kind. دايما بنشبهها بالسيسو، اللعبة دي، انه انا لو قوي طول الوقت بخاف ابقى شرير، ابقى مين، ابقى سخيف. ولو كايند طول الوقت، عطوف طول الوقت، بخاف ابقى ضعيف. طفلي مش محتاج اب ضعيف، ومش محتاج سوبرمان او حد شرير، حد يعني expectations بقى في السماء وتوقعات في السماء فطول الوقت مفشلني. لا، انا محتاج الرمز الابوي او الاموي او البيرنت اللي الكبير اما اكبر مني واقوى مني، ومحتاج الاب او الام العطوف. واللي بيوزن السيسو دي كلمة حكيم، هو احكم مني، هو اكبر مني، هو عارف يبص على الدنيا ويوازنها. فلما بنوصل لحل المشاعر دي، وده عشان كده احنا بنركز كتير قوي في دايرة الامان على مشاعرنا، على احنا اتربينا ازاي، على تفاعلاتنا مع الاخرين، وازاي تفاعلات طفلي معايا بتطلع مشاعر شكلها ايه. انا دايما اقول الحمل والولادة هما مراية بيكشفوا حاجات كتير قوي عن نظرتي لنفسي والبابايا ومامتي. من دون ده رائع. وانت بتتكلمي الفكرة اللي في دماغي، انت بتتكلمي قوي على الاحساس بالامان عند الاطفال ودايرة الامان. سؤالي بجد، هل لو انا ساعدت ابني يعيش في دايرة الامان ويستكشف ويبقى احسن، هل ده هيخليني انا كبيرنت اشعر كمان بالامان واتشفي من حاجات في الماضي؟ انا مقتنعة بده. انا اقدر اقول الاجابة لانه الوالدية كنا دايما نتكلم زي الرقصة، التيونمنت او التناغم جزء كبير من الرقصة دي. في حد بيحب يرقص مع حد ويحس ان طول الوقت بيدوس على رجله، او التاني بيدوس على رجله، مش ظريفة ابدا. طب ولما ترقص رقصة حلوة بتحس بايه؟ انتوا الاثنين كمان. احنا الاثنين. عارفه فكره، انا وبروفيسور جورج كنا بنتكلم في الفكره دي في مره، وفكرنا ان هي عامله زي العجله اللي فيها واحد قدام واحد ورا. لازم احنا الاثنين نبقى ماشيين على نفس النمط وبنفس الطريقه، ورجلينا ماشيه مع بعض، والا حد فينا اكيد هيقع. بالظبط. او احنا الاثنين في الغالب هنقع. بالظبط. ولو مشينا مع بعض بنحس بفخر وسعاده، واحنا الاثنين بنتطور اكيد. الاب دي نقطة التربية اللي احنا عايزين نوصلها للناس، ان احنا كأباء وكأبناء بنتطور وبنتغير. يعني يا ريت يكون للأحسن طبعا. ففي تحديات، يس، في تحديات. احنا قلنا الثقافة جزء منها والطريقة اللي اتربينا بيها، لان كمان لو رجعنا اتكلمنا عن المشاعر والثقافة بتاعتنا، احنا الثقافة بتاعتنا ما بتشجعش الكلام عن المشاعر إلى حد كبير يعني، أو حتى مش بناخد وقت كده نتأمل فيها. فكرة الريفلكشن شوية مش قوية يعني. مش عايزة أروح في التاريخ والفلسفة، رغم إن هو أصل ثقافتنا هو الريفلكشن. ومع إن إحنا عندنا لغة عظيمة جدا، بس ما بتبصش تلاقي الناس عندها الحصيلة اللغوية اللي تساعدها إنها تعبر عن مشاعرها. صحيح. كل ما أتعلم إن أنا أعبر عن مشاعري، كل ما الحصيلة اللغوية بتزيد. وده اللي اتعلمناه، وده بيساعد في التواصل. بالظبط. فالوعي، اللغة،
التواصل، ان انا اقدر اتواصل مع الناس اللي حواليا واعبر لها عن مشاعري واوصل لها الرساله، وهم كمان يعرفوا ازاي يتعاملوا معاها. صحيح. خليني ادوكم تحديات اللي انا بسمعها. الناس دلوقتي هتقول لنا كلامكم كله جميل، مفيش وقت. صح. حقيقي. انا ما عنديش وقت، انا مرهق، انا تعبان، انا برجع من الشغل مش قادر، مفيش طاقه. انتوا بتتكلموا في عالم خيالي. بص، الموضوع ده يرجع لايه اولوياتك. هل اولوياتك العلاقه، ولا انا اكلهم واشربهم واوديهم التمرين ويحضروا الدرس؟ وده الرعايه، ده الفرق بين الرعايه والتربيه. يعني الرعايه باكل بشرب بحمي بنيم. واحنا معظمنا ما شاء الله بنقدم احسن رعايه لاولادنا، احسن اكل واحسن مدارس واحسن لبس. والناس حريصه انها تركز على ده. فاحنا جايين النهارده نزود وعيهم في حته تانية ممكن تكون بتفوت علينا، لان احنا كمان كتجربتنا واحنا بنتربى في بيوت اهالينا ما كانش فيه التحديات اللي موجوده دلوقتي. ما كانتش الحياه مشغوله قوي زي دلوقتي. فكان الموضوع ابسط. كانت الام علشان تطبطب تراعي ابنها كانت بتخش تطبطب عليه وتحضر له الساندوتشات، وكان ده نوع من انواع التناغم العاطفي، لانه هو ممكن يكون ده احتياجه في الوقت ده. ما هو ده اللي احنا بنقوله، ان في الاخر احنا عايزين نتبع احتياج الطفل في الدايره دي. عشان تبقى ناجحه محتاج اتبع تحديات الطفل. ومن ضمن طبعا التحديات الوقت، المجهود. يعني برضو اغلب الامهات والابهات بيرجعوا الشغل بسرعه جدا بعد ما يخلفوا، ودي يعني احنا ما هو لازم يرجعوا الشغل عشان يجيبوا فلوس، لان عشان يوفروا الرعايه. ما هو الطفل محتاج برضو ياكل ويشرب عشان ينمو. بس كمان انا عايزه انوه عن نقطه، بما ان احنا بنحب نتكلم عن التوعيه بالصحه النفسيه، انه احنا عارفين علميا ان في تقريبا 1 لكل 5 ستات بيحملوا بيجيلها اضطراب نفسي اثناء الحمل او بعد الولاده. مش بس كده، ده حتى البابا دلوقتي يعني الأدلة العلمية عمالة تتزايد انه حتى الاب بيجيله اكتئاب ما بعد الولادة بنسبة 10%. انا عايز اقول حاجة ومش عارف هتوافقوا معايا. في أدلة دلوقتي ان حتى الوحم اللي احنا عارفين ان عند الستات، في بعض الرجالة لما تبقى حامل بيجيله نفس المشاعر. طب ما اعرفش شفتوها ولا لا. حتى كانت ماليه الدنيا على السوشيال ميديا ان هي بطنها بتكبر وهو كمان بطنه بتكبر. ففي الحمل التعاطفي ده، نتعاطف لدرجه ابقى انا كمان زيها. بس هي الفكره انه لو حطينا ده في المعادله، مهم ان كناس شغاله في الصحه النفسيه وكمجتمع نبدا نجيب ده للوعي، انه في ناس بتتعب وناس مش قليله. احنا بنتكلم 10%، يعني كل 10 واحد، ده عدد كبير. ده احنا هنا في الأوضة حوالي العدد ده، يعني ده عدد كبير. فلما ابقى انا مدرك لده في من الأول، لأنه أنا لو كأب أو أم عندي اكتئاب، ما هو برضو ساعتها كل اللي احنا بنقوله دلوقتي اقنعني ازاي اعرف اعمله. بالظبط. الجميل في حاجات زي دايرة الأمان، على فكرة ده أحد التداخلات النفسية المثبتة علميا انها بتساعد جدا الامهات اللي عندها اكتئاب اثناء الحمل وبعد الولادة. مزبوط. هو مش بنستعمله حد حامل بس، بعد الولادة من التداخلات المثبتة علميا بيساعد جدا في رفع المزاج، لانه كمان بيحاول بيديها ادوات. بالظبط. انت بتقدمي ادوات، مش بس وعي، مش بس بتلفتي نظرها لحاجات، انت بتديها ادوات. طب ايه بقى الادوات اللي ممكن تساعد الاب او الام عشان يتغلبوا على تحديات زي دي؟ نكون بنتكلم عن حاجات السيلف كير، وقولي لنا شويه منها عن احنا قلنا احنا عايزين نغطي كذا حاجه في موضوع الوعي بالصحه النفسيه. قلنا عايزين التوعيه، وان الناس تبقى واعيه ان النسبه مش قليله. فمش شرط ان احنا نستسلم للموضوع ده وناخده كجزء من الحياه، لان جزء من ان انا اقدر اراعي كائن تاني او شخص تاني، ان انا اخد بالي من نفسي الاول. واحنا مظبوط. وبروفيسور جورج حتى ساعتها قال ان ده برضو حاجة كبيرة قوي ناقصة في الثقافة بتاعتنا. أنا معرفش إزاي أخد بالي من نفسي. ويعني حتى لما باجي أتكلم مع البيشنتس بتوعي بقول لهم السلف كير، فالناس تقول لي يعني أنا أروح أعمل مساج. هي الفكرة مش في مساج، هي الفكرة إزاي أنا بدي نفسي فرصة أبص جوايا وأقعد مع اللحظة. يعني أنا لما بيجولي الأمهات بقول لها اعملي كذا كورنر في البيت، كل واحد الكورنر ده هقعد اشرب فيه كوبايه الشاي، بس هشرب كوبايه الشاي، مش بشرب كوبايه الشاي وانا واقفه في المطبخ وبدور على الغلايه او بحضر الرضعه او لا، انا هقعد اشرب كوبايه شاي، انا هقعد مع اللحظه. ده بيعتبر سيلف كير. انا مش لازم اروح ادفع فلوس في حاجه غاليه او اروح اشتري الريتيل
ثيرابي، الناس اللي بتروح تشتري حاجات غاليه قوي وتقول لك هو ده اللي بيفرحني. كل الرجاله بيشتكوا ان الستات بتعمل كده. بصي من عجبني قوي الكلام، وكتير قوي من المرضى بتوعي انا بتكلم على السيلف كير بيقولوا لي انا مش عايز ابقى انانيه، لازم ادي كل اهتمامي لعيلتي. فهل السيلف كير انانيه؟ ايه رايك يا مدام؟ انا مش بشوفه على فكره. انا بسمع ده كتير كم من الامهات اللي معاها اكتئاب، يعني مع الاحساس بالذنب بيبقى في احساس انه انا وجودي معاكي النهارده ده انانيه. بس انا دايما بقول انه الانانيه اني ما اشتغلش على نفسي، لانه ابني او بنتي محتاجني اكون دايره الامان دي، ومحتاجني اكون القاعده دي عشان دايره الامان تتعمل. فلو ما اشتغلتش على نفسي والتوازن، انا مش هقدر احقق توازن لو انا مش متزنه، لو طبعا انا مش واخده بالي من نفسي. يعني ده جزء من الدايركت كير، ده جزء من الرعايه المباشره لابني. عارفه في الطياره قبل ما نسافر وبيعملوا التعويات ارشادات الامان، فبيقولوا لو حصل طوارئ هينزل الاكسجين أيوة. ماسك، وبعدين يقولوا حاجه ظريفه قوي، الاكسجين ماسك هينزل من فوق، قبل ما تساعد اي حد حط الاكسجين ماسك على نفسك الاول. وانا بسال المريض لو انت بدات تساعد حد من غير ما تحط الاكسجين ماسك بتاعك هيحصل ايه؟ الاثنين مش هيكملوا. الاثنين مش هيكملوا. وعلى فكره لو هنتكلم من ناحيه ثقافيه شرقيه، لانه انا شايفه ان الثقافه الشرقيه بتتغرب مع الوقت، فبنوقع حاجات اصلا في اصل ثقافتنا موجوده جدا. شوف الست في مجتمعاتنا بتقعد كام يوم في البيت بعد الولاده؟ 40 يوم بتتخدم ملكه متوجه، تلمسش حاجه. حضرتك عشت في انجلترا ده اللي بيحصل، تطلع على رجليها واقفه ماشيه هي والبيبي. احنا بنقعد على كرسي واهالينا يدلعونا ويغنجونا، اللي هو انا اخد بالي من البيبي وماما تاخد بالها مني. يعني انا عمري ما انسى لما انا خلفت ولادي، يعني مره كانت مامتي ومره كانت حماتي الحقيقه جت وبقت وانا برضع بتاكلني يعني في نفس اللحظه. فاحنا we're actually blessed. شوف الثقافه السودانيه وحمام الدخون اللي جوه كل بيت، تلاقي الحفره بتاعت الدخان اللي الست تقعد فيها تتدخن وتريلاكس وتشم اروما. ده كله جزء من ثقافتنا، بس somehow بقينا بنبص له احيانا انه جهل يعني. انت عارفه ان هنا عندهم ثقافه ان الست الحامل بعد ما تجيب البيبي ما تتسابش لوحدها، لان دي لحظه ضعف، وانها محتاجه الدعم والرعايه وان حد يفضل معاها طول الوقت. دي حاجه تستحق ان احنا نشيد بيها بقى، ان يمكن ده يكون بيحمينا من اضطرابات نفسيه في الوقت ده. احنا نحتاج ندعم بعض، طبيعي ان احنا نحتاج المساعده. واحنا اتكلمنا عن ده حاجه تانية، احنا بنحس بالعار ان احنا نلجأ لها، معنى ان انا اطلب مساعده من حد او ان انا ضعف. بالظبط، وده مش ضعف، بالعكس القوة ان انا اميز ايه الصعوبات اللي عندي وابدأ اتواصل مع الناس اللي حواليا علشان يحركوا الموارد اللي هتساعدني. طبعا محدش بيقدر يعيش لوحده، ده حقيقي. انا عندي تحدي تاني ليكم. من الطبيعي ان انا اعمل اللي شفته، واللي ما شفتهوش واللي ما عرفهوش ما بعملهوش. ولما بقابل عائلات بتستخدم الضرب او الزعيق او النقد، الرد بتاعهم ما احنا اتربينا كده واحنا زي الفل اهو. هل ممكن بالبرامج بتاعتنا نغير تفكير الناس ان التربية ليها معنى تاني؟ هل ممكن اعمل حاجات انا ما شفتهاش في طفولتي؟ يعني انا هرجع للسيركل اوف سيكيورتي برضو، لانه جزء كبير منه بيبقى ان احنا بنفكر سوا كجروب، احنا ايه الحاجات اللي من بيتنا يعني من اهلنا عايزين نورثها لعيالنا، نخليها وايه الحاجات اللي من بيتنا مش عايزينها تتورث لعيالنا. فاجين يعني هرجع للنقطه اللي منى قالتها، البالانس، التوازن. هو مش انه كده او كده، يعني هبقى زي بابايا ومامتي بالظبط، هبقى عكسهم تماما. لا، الزمن اتغير، الحياه اتغيرت، والمعرفه جيل عن جيل اتغيرت، واولادنا بيتربوا في ظروف مختلفه تماما. حقيقي. يعني فعلا التحديات اللي الاطفال نفسهم المراهقين دلوقتي بيقابلوها اكتر بكتير، والدعم اللي بيلاقوه كمان اقل بكتير. اقل طبعا يعني، وسرعه التغيير. بس انا عاجبني كلامكم قوي، فانا اللي بتحداكم النهارده. كتير من الناس اللي انا اعرفهم لما بيفكروا في تربيه اهاليهم وبيكتشفوا كان في اخطاء، وعجبني قوي الكلام منى وكلام مدونة ان انا اخد كويس وارمي الوحش.
بيحسوا احساس بالذنب. ازاي انا انقض الطريقه اللي ابويا وامي ربوني بيها؟ هل ده عيب ان انا اقول الحته دي كانت غلط؟ فاكره مادونا لما كنا بنتكلم وقلتي انا مش لازم اعمل 100% صح؟ الحته دي مناسبه قوي للبروفيسور بيقولوا. احنا دايما نقول it's not PP، يعني هي مش perfect parenting، مش الوالديه الكامله. انا لما ببقى مدرك ان مفيش حاجه اصلا اسمها الوالد الكامل، يمكن ده يتكسر شويه، نفهم اني اكيد اهلي غلطوا، ما هم مش ملايكه، واكيد انا هغلط. على فكره انا دايما وانا بربي ولادي بقول لنفسي انا هغلط بس يعني هبقى لطيفه مع نفسي وانا بغلط، وهبقى لطيفه معاهم، وهحاول اصلح الغلط، وده اللي هيساعدك تكملي. ما هو اصل غير كده الكمال والبحث عن الكمال ده سواء فيا او في الناس اللي حواليا اللي انا شايفهم متعب جدا. وبعدين هيخليكي تحكمي على الامور بابا وماما كانوا حلوين او وحشين، في حين ان احنا عارفين ان دايما الاهل بيحاولوا بقدر الامكان بقدر استطاعتهم بالادوات اللي عندهم. فلا احنا بيرفكت ولا عيالنا بيرفكت ولا هنكون بيرفكت، بس هنعمل احسن ما عندنا ان اولادنا يتشكلوا يبقوا احسن صورة من نفسهم حقيقي. واعتقد جزء الامان هيبقى جزء مهم، حتى لو رجعنا لفكرة التطور العقلي. يعني إريكسون كان اول فترة بيقول عليها trust versus mistrust. الثقة وعدم الثقة. طب ما هي الثقة هتيجي منين؟ ان احتياجاتي مفهومة ومتشافة ومسددة الى حد ما على قد ما نقدر، وهي فعلا حلوة عجبتني منها قوي. فعلا هي قبل متسددة مفهومة متشافة ومحسوسة. هل ده معناه، بس عشان انا بخاف الناس تفهم ان لما بقول اتبع اتجاه الطفل يعني ايه، عايز يروح يرمي نفسه قدام الاتوبيس اقول له اتفضل حبيبي ده اللي انت محتاجه؟ لا طبعا، يعني في الاخر انا الاكبر وانا الاوعى وانا الاحكم، فاكيد انا دوري اني احمي طفلي. بس يمكن جزء من الحماية ان هو بيجري على الاتوبيس واجري عليه واخطفه واخده بعد ما احضنه اقول له انت بتحب اللعب، انت بتحب تجري. حلوة الفكرة دي. انت مبسوط، اتناغم معاه في مشاعره، ابقى حاسس اتيونمنت، هو اكسايتد. طب تيجي نجري على المرجحة؟ لا هو اكسايتد ومش عارف توابع الامور. ده عمره، دي تطوره العقلي. احكي لنا بقى عن تطوره العقلي. ما هو حكيت حته تطوره العقلي دي محتاجين ان احنا نستغلها في فكره ان احنا بنشكل بني ادم، لان زي ما السيركل اوف سكيورتي بتساعدنا ان احنا نشوف ونلاحظ احتياجات اولادنا العاطفيه ونساعدهم ان هم يفهموها ويعبروا عنها ويتواصلوا معانا فيها ويبقى فيه التناغم دوت. محتاجين ان احنا نبقى واعيين ان المرحله العمريه اللي بعد كده ابني بيخرج بره البيت لانه بيقضي تقريبا تلت اليوم في الحضانه او في المدرسه او مع حد هو اللي بيراعيه. وده جزء كبير كمان. الاطفال لما بيخشوا المدرسه عمرهم 5 أو 6 سنين على حسب الدوله اللي الناس عايشه فيها، بيقضوا جزء كبير جدا من طفولتهم جوه المدرسه بعيد عني كأب او ام، او حتى مركز رعايه ايا كان الشخص اللي بيرعاه. فلازم ان انا في تعاملاتي بتاعت كل يوم احضره اللي هو ازاي التفاعلات دي هتشكل البني ادم دوت وتشكل قدراته وتشكل مفاهيمه. ده طفل هيغلط، انا دوري اشكل زي ما انا كأب او ام هبذل مجهود بس هغلط، بس كمان ابقى واعي ان ابني لسه بيتعلم. واحنا كلمنا فترة عن فكرة ان انا ما اقولش هو ايه الغلط فيه، انا هبص اكتر اشوف ايه الملكة اللي لسه بتتطور وازاي اساعدها. خاصة ان هو في المرحلة دي عمريا برضو هو في الصراع ده بتاع انا مذنب انا كويس. بالظبط. هو عايز يحس انه جود بوي، هو عايز يحس انه كويس وانا عايز اقول له انت كويس. واحنا بنتكلم عن تطور المخ، عايز اسالكم الخبرات اللي بيعدي بيها الطفل وطريقه التعامل، هل بتاثر على الوصلات العصبيه في المخ؟ هل بتغير تكوينها؟ هل ممكن اتغير؟ احنا عارفين علميا انه 90% ما كانش كمان 95%، يعني لسه بيقولوا ارقام، بس 90% من مخ البني ادم بيتكون في اول 5 سنين من عمره، من وهو لسه بيبي يعني، وبيفضل يكمل العضو ده بيفضل يكمل يكبر وبيفضل يكمل يكبر شويه. يعني احنا الفص الامامي بياخد وقت لغايه 20 شويه بياخد وقت، بس الاغلبيه بتتكون في السن ده. وعلشان دايما في تطور احنا محتاجين نستغل الفرص. بالظبط بالخبرات. واللي قلناه في البرنامج بتاعنا ان المخ متطور ومتغير
ومعقد جدا. فده محتاج فهم كتير. في فيديو حلو قوي ممكن اشجع الناس تشوفه، اسمه شيب اس، عاملينه هي مؤسسة اعتقد ان هي جامعة بين شغل الكلية الملكية للطب النفسي في انجلترا رويال كوليج مع اللي انا فاهماه It's Children Early Intervention Center، يعني تدخل مبكر للاطفال وتحت رعاية برنسس كيت. بس هو فيديو فظيع جدا اسمه شيب اس، بيحكي بالظبط الفكره دي، هتشوفوها قدامكم. فكره انه الالوان كلها ابيض واسود وطفله صغننه والنواقل العصبيه، وازاي كل خطوه في حياتها من اول لما بتطلع على شجره، بتلعب، بتتخانق مع طفل تاني وبابا بيقول لها هي شير، فبتيجي بعدين كل حتى الجزء اللي كانت بتحكي منه، حتى في الانفصال لما بيرموها في البول، يعني مش بيرموها بس بيشجعوها على السباحه، فتشوف ازاي كل خطوه بتعمل حاجه في النواقل العصبيه بتشكل في الطفل ده وفي الشخص ده. مادونا دي فكره حلوه وانا فعلا هتفرج عليه. بس واحنا بنتكلم عن التشكيل وبنتكلم عن الكالتشر بتاعتنا، وانا بحب الكالتشر بتاعتنا، بس من حقنا ننقضها. طبعا كتير قوي من البيرنتس عايزين يشكلوا اولادهم عشان يبقوا زيهم. دي مشكله بقى دي مشكله كبيره بس هم عايشين في عصر مختلف عننا، فلازم نحضرهم للعصر بتاعهم. اكيد في حاجات في البيرنتس دولت كويسه تستاهل فعلا ان الاولاد ياخدوها، بس احنا لازم نخلي في عقلنا ان احنا بنحضر بني ادم عشان هيعيش في عصر غير اللي عشنا فيه. حته انه يبقى شبهي او ما يبقاش شبهي، انا بخاف يكون فيها جزء من التمسك بصوره. يعني لو انا شايف نفسي ناجح قوي، انا عايز ابني ناجح، زي انا سي او في شركه، فانا عايز ابني يبقى سي او في الشركه. طب لو ابني قدراته العقليه ونسبه الذكاء بتاعته او قدرات التواصل بتاعه او عنده تنوع عصبي ما، ان كان سمة توحد، ان كان مشكله في التركيز whatever ايه هي كلام مثلا، يعني بخاف احيانا نحط كل التوقعات دي على اولادنا فندمر الثقه بالنفس. يعني بقى خلاص في بقى انا بشتغل عشان ابقى سي او، طب انا مش هبقى سي او لاي سبب. يعني التوازن صح، نرجع تاني دي التوازن، ان انا ابقى عندي تطلعات وعايز ابني يبقى احسن بني ادم في الدنيا، بس كمان اراعي المرحله العمريه، قدراته العقليه، المحيط اللي حواليه، الخبرات اللي بيعيشها. بس انا عجبني قوي كلامك لما كنت بتتكلمي على السيلف ريفليكشن وبص جوايا، لان الموروثات اللي عندنا، واحنا دكاتره عايزين اولادنا يبقوا دكاتره، واساتذه الجامعه يبقوا اولادهم اساتذه الجامعه، والمهندسين اولادهم يورثوا الشركه بتاعتهم. فانا مش بس بشتغل على نفسي، انا بحارب موروثات كمان علشان ابني يبقى في احسن صوره ليه. بصوا، الموضوع بتاع الاطفال والتربيه وعلاقتنا معاهم ده موضوع كبير جدا اكيد وما بيخلصش ابدا. احنا ممكن نقعد هنا ساعات طويله جدا، وانا مبسوطه بمشاركتكم معانا ومبسوطه جدا وفخوره جدا بالمجهود اللي مادونا عاملاه على السوشيال ميديا وكمان في شغلها كل يوم. بروفيسور جورج، طبعا انا مهما شكرت فيك ربنا يخليك ربنا يخليك انا مش هقدر اوفيك حقك ابدا ربنا يخليك ربنا يخليك. سايما مادونا دايما تشجع الناس كلمني عن ان هم يبعتوا الاسئله ويقولوا لها هم حابين يسمعوا اكتر ايه. احنا كمان حابين نسمع منكم علشان نعرف ايه المواضيع التانية اللي هنبدا نتكلم فيها. احنا هنكمل تطور العقل والمراحل التطور المختلفه، وازاي نقدر نساعد اولادنا ان هم دايما ناخد منهم اعلى نتيجه في كل القدرات. نشوفكم الاسبوع الجاي.